السلام عليكم اخواتي المصممين. رجعت لكم النهارده بتصميم دمج لذيذ عن الاسنان، وهيكون التصميم مكون من 3 صور بس. تتعلم فيه ازاي تظبط الالوان، ازاي تعمل كولر جريدنج، ازاي تعمل دوج اند بيرن بطريقه مختلفه، كمان ازاي تعمل تكوين مظبوط. وكمان مش كده وبس، انا في الغيبه ديت كنت بحضر لكم المفاجاه، وهي عملنا اخيرا الكورس الاوفلاين اللي كتير منكم طلبوه مني في مصر هنا. مش هنشرح فيه خالص الادوات بتاعه الفوتوشوب او الاستريتور او كده، لا خالص. ده كورس ما بعد ما انت بقيت مصمم خلاص، ايه اللي هتعمله بعد كده، وازاي تطور من مستواك اكتر، وازاي تجيب العميل، وحاجات تانية كتير. طبعا اقول لكم كل تفاصيل الكورس الفترات الجايه ان شاء الله من خلال المنتدى بتاع القناه او الانستجرام بتاعي اللي انا عامله جديد. فيا ريت تعمل له فولو، هيظهر لك هنا على الشاشه، وهسيب لك اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن. وحضر المشروب المفضل بتاعك علشان فيديو النهارده وتصميم النهارده دسم جدا، وفي تريكات كتيره جدا هتستفاد منها قوي. يلا بينا نخش على الشرح بعد ما تعمل اللايك بتاعك وتشترك في القناه لو انت لسه ما اشتركتش بعد الانترو. انتم دلوقتي بتشوفوا فيديو جديد على قناه احمد شكشك. طبعا التصميم قدامنا، احنا مش هنعمله واحده واحده مع بعض، لا احنا هنبدا نخفي الليرات كده، لير لير وجروب جروب، ونشوف كل لير اتعمل ازاي. ده ليه؟ ده علشانك انت، علشان انت تقدر تستفاد اكبر استفاده ممكنه. لان ده اولا انا في بعض الاحيان بنسى اعمل بعض الخطوات في الدرس، وبكون عاملها في التصميم اللي انا عامله لوحدي من قبل ما اصور الفيديو. فعلشان نتفادى الحته ديت هنبدأ نشوف كل لير اتعمل ازاي بالظبط، نخفي كل الليرات ونشوف عملناه ازاي. كمان علشان ما نفوتش اي تركاية اتعملت جوه التصميم، فتبقى انت استفدت اكبر استفادة ممكنة. حاجة تالتة علشان وقت الفيديو، لو عملنا التصميم ده مع بعض واحدة واحدة مش هياخد اقل من 2-3 ساعات، فمستحيل ان حد هيقدر يتفرج على 2-3 ساعات تصميم نقعد نصمم مع بعض التصميم ده. ولكن كل الصور المستخدمة للتصميم هم 3 صور بس، الصورة دي ودي ودي. هسيبها لكم تحت في صندوق الوصف علشان تعملوا التصميم براحتكم، وتوروني التطبيق بتاعكم على جروب مصممين حارتنا اللي برضو انا اللينك بتاعه سايبهولك تحت في صندوق الوصف. طيب اول مرحله انا عملتها في التصميم ان انا قصيت صورة وفرغتها من الخلفية بتاعتها. طبعا الصورة دي كانت نهارية، وهنا هنتعلم في التصميم ازاي نحول اي ستوك نهاري لستوك ليلي، وازاي نعمل كولر جريدنج. زي ما انتم شايفين تيشيرت الطفل هنا كان ازرق والشبشب بتاعه كان ازرق، هنا التيشيرت بقى بني والشبشب كذلك بني، والمود بتاع الطفل نفسه مود ليلي مش مود نهاري عكس الصورة بتاعته. وطبعا قصيت صورة الطفل هنا بالبين تول علشان كنت محتاج اقص تفاصيل السلاسل عقلة عقلة كده، كنت محتاج اقصها وافرغها فقصيتها بالبين تول. طبعا خطوة قص الطفل ده هي هتكون صعبة شوية، ولكن انا قاصد اسيب لك الصورة كده ما اسيبهالكش مخصوص عشان تدرب نفسك على اداة البين تول، لان قص الطفل ده هو تدريب كويس جدا ليك على البين تول. هياخد منك شوية وقت، ولكن التفاصيل دي مهمة جدا. بصوا انا هنا القصة لما نيجي نزوم كده انا قاصص عقلة عقلة في الطفل. فأهم حاجة قصتك دي، لأن ديت اللي بتبين مدى قدراتك في التصميم. فهو صورة الطفل وصورة السنة والصورة البورتريه دي اللي انا حولتها في التصميم للاندسكيب زي ما انتم شايفين. وطبعا كانت هي مودها ما بين النهار والليل، فاحنا خليناها مودها ليلي، وده برضه هنعرفه ازاي عملناه في التصميم وازاي عملنا الكولر جريدنج. فاول خطوه انا عملتها هي قص الصور، قصيت صوره السنه وصوره الطفل، طبعا الخلفيه ما قصيتش حاجه فيها. بعد كده بدات اقسم التصميم بتاعي لخطوط طول وعرض مربعات كده زي ما انتم شايفين، 9 مربعات او 9 مستطيلات متساويين. وديت بقسمها ليه؟ علشان ابدا اظبط التكوين بتاعي بحيث نقط الارتكاز تبقى على نقط التقاطع هنا، دي اللي هيكون فيها العناصر الاساسيه. زي ما انتم ملاحظين حاطط التكست هنا على نقطه تقاطع، الطفل حاطه في النص بالظبط لان هو العنصر الاساسي، كذلك السنه ملامسه نقطه التقاطع علشان دي نقط التمركز البصري عندنا في التصميم، ولو في عناصر زياده نقدر نحطها في النقطه دي وفي النقطه دي برضو. فعشان كده انا بقسم مساحه العمل بتاعتي للمساحه دي. طب انا قسمتها ازاي؟ تعالى نعملها مع بعض. هنعمل فايل نيو كاننا بنعمل التصميم من اول وجديد. انا عملت العرض 1920 والطول 1080 بيكسل. الريزوليوشن عملته 100 لان هو هيتعرض على الشاشات، لو هيتعرض على حاجه تانية غير الشاشات تقدر تعمله اكتر من 100. هدوس كنترول ار علشان اظهر المسطره من فوق هنا، وهاجي على اداه الكروب تول هنا وهغير ريشيو ديت او ايا كانت اللي عليها لاي حاجه تانية زي الدبليو اتش ريشيو. هيبدا يظهر لك الخطوط دي، هتاخد على الخطوط دي جايد كده، هتشد بالمسطره وتاخد على الخطوط دي جايد.
هي الخطوط دي اصلا متقسمه بالتساوي بالظبط لمستطيلات متساويه في مساحه التصميم، فتقدر تعرف نقطه التمركز البصري بتاعتك ايه. بعد ما خدت الجايد بتاعتك بتبدا تاخد هوامش التصميم، وانا باخدها بدوس شيفت ومع اداه السلكشن هنا علشان اعمل مربع مظبوط بالظبط. وليكن مثلا هاخد الهامش 60 بكسل، وابدا اشد جايد كده بالهامش هنا، وانقل السلكشن ده الناحيه التانية تحت كده، وابدا اخد الهامش ده عليه. فبكده اكون انا قسمت مساحة العمل بتاعتي، وابدأ احط بقى الخلفية والعناصر بتاعتي في الخطوط دي بالظبط اللي هي نقط التمركز البصري. دي الطريقة اللي بنقسم بيها التصميم، ودي خطوة اساسية جدا انك تقسم التصميم بتاعك لنقط تمركز بصري عشان يطلع تصميمك ملفت للنظر وتكوينا يكون مظبوط. وفي طبعا تكوينات غير كده تانية كتير هنبقى نشرحها باستفاضة ان شاء الله في فيديوهات جاية، وكمان دي ليها دروس كاملة في الكورس اللي احنا هنعمله ان شاء الله اوفلاين في القاهرة في مصر. طيب بعد ما قسمنا مساحة العمل بتاعتنا هنخفي بقى كل الليارات اللي معانا كده، ونبدأ نمسكهم لير لير نشوف عملناه ازاي. اول جروب معانا هو جروب الخلفية. تعالوا بقى نشوف الجروب ده احنا عملناه ازاي. هنكبر كده جواه كذا لير، هنخفي الليارات دي كلها. هتلاقي الخلفية هي اللير اللي محطوط، ولو تلاحظ هنا كده في دايرتين ده معناه ان هو ادجستمنت لير ومحطوط عليه افكت اللي هو الجيسن بلور. لو دوست مرتين هتلاقي الافكت ظاهر معاك. انا ليه عملت الافكت ده؟ وكمان في الافكت ماسك هنا انا ملون على الماسك علشان يديني عمق، كأن الكاميرا الحاجة اللي قدام شارب والحاجة اللي ورا مبلورة شوية. فدي اول حاجة عملتها في الخلفية. الخلفية لو دوست مرتين مع بعض هيفتحها لي في تاب جديدة، هتلاقي الخلفية عادي بورتريه زي ما هي. كل اللي انا عملته ان انا شدتها على التصميم ومطيتها بحيث يبقى الارض معايا. تعالوا كده نعمل مع بعض اهو، بشدها كده على التصميم عادي، فضلت امط فيها كده عادي، كبرتها خالص وشدتها لفوق بحيث تبقى الارض واخده تلتين التصميم كده تقريبا بالشكل ده. طبعا هتقول لي هنا في مراجيح وبتاع. المراجيح دي انا كنت شلتها بالذكاء الاصطناعي، حددت عليها وبالجنريتيف فيل شلتها من هنا خليته يشيلها. وكمان كنت عاكس الخلفيه عامل لها فليب علشان الكرسي ده يبقى من الناحيه دي. لو تلاحظ الكرسي برضو هنا من الناحيه دي اهو، فكنت عامل لها فليب، وكنت شايل الكرسي ده وشايل المرجحتين دول بالذكاء الاصطناعي. فدي الطريقة اللي انا عملت بيها الخلفية بكل بساطة. بعد كده اديت للخلفية شوية كيرفس. الكيرفس دي كانت نورت لي كده ناحية الكرسي من هنا كده. وبعد الكيرفس اديتها كولر بالانس علشان اشفت التون بتاعها شوية للازرق. ودي بتبقى حاجة يعني انت بعينك بتقدر تشفت التون بعينك. هتلاقيني هنا في الكولر بالانس لاعب فيهم، حتى لاعب في الميد تونز بس مش لاعب في الشادوز ولا الهايلايتس. بعد كده اديتها جريديانت. الجريديانت دوت علشان يعمل لي شادو كده من فوق، فيبقى الاضاءة كلها عندي من هنا. تقريبا انا كنت مش عارف انا عملت ليه كيرفس. طيب لما انا عملت جريديانت تقريبا ان انا كنت عايز تقريبا انا كنت عايز الاضاءة من هنا، بعد كده عكستها فعملت الجريديانت ونسيت امسح الكيرفس. تمام. دي بالنسبة للخلفية. الجريديانت طبعا انا كنت عامله جريديانت من الوان الهويه بتاعه العميل كانت ديت الوان هويته اصلا. فانا كنت عامل جريديانت من الغامق والفاتح بتاعها علشان يعمل لي ظلال من هنا، فيبقى مصدر الاضاءه بتاعتي من اليمين والشمال يبقى ضلمه. بعد كده جينا على السنه. شايفين كميه الليارات اللي السنه واخداها يا جماعه؟ هنخفي ده كله وهنخفي ده. اول حاجه جبت السنه على طول بعد ما قصيتها حطيتها على التصميم بتاعي في نقطه الارتكاز دي. النقطة بتاعت الارتكاز ديت هي ديت اللي انا حطيت فيها السنة. هي دي نقطة الارتكاز يا جماعة، دي اسمها نقطة ارتكاز. ودي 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 هي دي نقطة الارتكاز. انا حطيت السنة هنا وكنت عامل عليها بلور. ليه البلور؟ علشان المفروض ان السنة بعيدة فهيكون عليها بلور لانها ابعد عن عدسة الكاميرا فهتكون اوت اوف فوكس. وده الشادو بتاع السنة. انا كنت واخده على فكره من الصوره الاصليه بتاعت السنه. لو تلاحظوا هي اصلا فيها الشادو بتاعها، فبقص السنه منها وبحتفظ برضو بالصوره الاصليه وابدا اعمل للصوره الاصليه مالتيبلاي. تعالوا كده نعملها مع بعض. هناخد الصوره الاصليه كده ونبدا نظبط حجمها على قد السنه هنا بالظبط. نخليها ورا السنه طبعا ونعمل لها فليب زي ما احنا عاملين السنه بتاعتنا، فكده بقت مظبوطه. لو عملناها نخفي الشادو، ولو عملنا هنا مالتيبلاي هتلاقيه اهو عمل لك الشادو. ركز في الحتة دي كده في النقطة دي بالظبط اهو، عمل لك الشادو بتاع السن.
فدي الطريقة بكل بساطة اللي عملت بيها الشادو. بعد كده كان لازم اعالج الاضاءة بتاعة السنة علشان تبقى متناسبة مع البيئة، فاديتها لاير كيرفس علشان يعالج الاضاءة بتاعتها. شوفوا قبل وبعد الكيرفس لاير. ونزلت الاضاءة بتاعة السنة شوية من هنا. بعد كده عايز اعمل لها بقى دوج اند بيرن، اللي هو تكون الحتت الفاتحة فاتحة قوي والحتت الغامقة غامقة قوي. فعملتها طبعا بالليفلز. هنا الحتت الفاتحة فتحتها اكتر، نورتها. وطبعا راعيت مصدر الاضاءة ان انا عامله من اليمين، فيبقى اليمين هو اللي فاتح. والظلال عملتها برضو من الليفلز، من adjustment layer. في الليفلز ان انا بجيب على adjustment layer وبختار الليفلز. فين الليفلز من هنا. ده بالنسبة للإضاءة، الظل والنور. وهنا طبعا انت بتاخد وقتك في انك تقعد ترسم الإضاءة بتاعتك على الحواف من هنا. بصوا قبل وبعد، ده في الظل وده في النور. يبقى احنا اول حاجة ظبطنا اضاءة السنة مع اضاءة البيئة بتاعتنا. بعد كده بدأنا نديها ظل ونور. بعد كده بدأنا نديها color balance علشان تندمج اكتر مع المود العام للخلفية بتاعتنا. في الكالر بالانس انت بتلعب في كذا حاجة، الشادو والميد تون والهايلايت. انا لعبت هنا في الشادو ولعبت في الهايلايت. بعد الكالر بالانس اديتها كالر لوك اب برضو علشان تندمج اكتر مع الخلفية. وكان الكالر لوك اب بتاعي هو الفوجي نايت 3 دي ال. وعملت البلندنج مود بتاعه لمونستي وقللت الفيل بتاعه ل 30%. بصوا قبل وبعد الكالر لوك اب كان بالشكل ده عشان تندمج اكتر مع الخلفية. بعد كده اديتها ليفلز تاني علشان حسيت ان انا عايز اطفيها شوية، عايز اطفي النور بتاعها شوية، فقمت مديها ليفلز تاني. ده بالنسبة للسنة بتاعتنا. هنيجي بعد كده للعنصر الاساسي بتاعنا وهو الطفل. هنفتح الجروب بتاعه ونخفي كل الليارات بتاعته كده. اول حاجة انا بعد ما قصيت الطفل طبعا حطيته على طول هنا، كان المود بتاعه نهاري. عملت الشادو بتاعه من الناحية دي لان النور بتاعنا مصدر الاضاءة بتاعتنا من اليمين، فالشادو بتاعه هيرمي ناحية الشمال زي السنة بالظبط. فخد بالك من التفاصيل ديت. طبعا خفيت الشادو بتاعه بالماسك من هنا، فيدته بالماسك. والطفل كان معانا المود بتاعه نهاري بالشكل ده. اول حاجة اديته الجريدينت فيل ده علشان يعمل لي التلامس بتاع الشادو ما بين الرجل وما بين الارض. بيبقى فيه تلامس كده. بصوا هنا ناحية رجله لما افعل الجريدينت فيل ده الابيض والاسود. وطبعا بخلي البلندنج مود بتاعه مالتيبلاي وبلعب في الفيل بتاعته لو عايز اخففه شوية. بصوا قبل وبعد، ادي بعد ادي قبل بعد. ده علشان يعمل لي تلامس للشادو. بعد كده انا كنت عايز الون التيشيرت بتاع الطفل، اديله من الوان هوية العميل. قبل ما طبعا ما احول المود بتاعه او اي حاجة ببدأ الوانه على حسب الوان هوية العميل بتاعنا او العيادة بتاعتنا. فلونته بالهيو ساتوريشن عن طريق ان انا عملت ماسك على التيشيرت بالظبط، وبدأت اظبط الالوان بتاعته. طبعا لان التيشيرت بتاعنا كان لونه ازرق او سيان كده، فانا بقوم مختار اللون السيان من الهيو ساتوريشن من هنا وابدا العب فيه هو لوحده، فيبدا يغير لي الوان التيشيرت. كذلك لون الشبشب بتاع الطفل عملته بنفس الطريقه. لو جينا على الماستر من هنا ديت وغيرناها لسيان كده هتلاقيه ملعوب بنفس الطريقه بالظبط. وكنت طبعا عامل ماسكات علشان في بعض الحاجات في الطفل زي انعكاسات الاضاءه كانت سيان، فعملت ماسك لو تلاحظوا هنا وهنا عشان امسح الزيادات بتاعه الهيو والساتوريشن. دي الطريقه اللي انا لونت بيها التيشيرت والشبشب بتاعه. بعد كده ظبطت الاضاءه بقى مع البيئه. هو المود بتاعه نهاري، انا عايز اظبط الاضاءه. بجيب كيرفس لاير وببدا اقلل الاضاءه بتاعته من هنا. بصوا لما تكون الاضاءه كده هو كده نهاري زي ما هو. لما ببدأ اقلل كده بالكيرفس لاير الاضاءة بتنزل معانا. فدي الطريقة اللي بقلل بيها الاضاءة. طب انا بقللها بالظبط ازاي؟ هقول لك بقللها ازاي. عن طريق ان انا بعمل ادجستمنت لاير بلاك اند وايت، بس بعمله بقى فوق خالص كده على كله. البلاك اند وايت ده بيعمل لي الصورة كلها بلاك اند وايت. فباجي بقى على الكيرفس وهي الاضاءة عالية بتكون كده، فواضح ان الطفل منور قوي. فانا عشان ادمجه مع البيئة بقلل الاضاءة بالراحة كده لحد ما احس ان هو والبيئة بقوا نفس تون الاضاءة تقريبا. حتى ممكن اعمل كده شوية وكده شوية، فكده بقى مندمج اكتر مع البيئة بتاعتنا. بعد كده بخفي لاير البلاك اند وايت ده، وبكده بقى الطفل مندمج معانا. طبعا لو عايزين ننوره شوية بما انه هو الهيرو يعني مش لازم يبقى مندمج بالظبط قوي، فنقدر نعلي سنة في الكيرفس كده. بعد كده عملت له دوج اند بيرن اللي هو الظل والنور من خلال الليفلز زي السنة بالظبط. ده كان النور
وهنا كان الزرار. بعد كده طبعا الظل والنور انا هنا في الليفلز كنت بقلل من هنا، يعني هنا في النور كنت بزود الوايت بالشكل ده ودي ميزة الليفلز، وفي الظل بزود البلاك من السلايدر اللي في النص. ما بلعبش في السلايدرين اللي على الجنب، انا بلعب في اللي هو في النص ده بس. ده بالنسبة للظل والنور للطفل بتاعنا. نرجع بس خالص قبل ما نلعب في الكيرفس وكل الحاجات دي علشان التصميم ما يبص مننا. ده كده بعد الظل والنور. بعد كده اديته كلر بالانس علشان يندمج اكتر مع البيئه بتاعتنا، ودي طبعا تبقى تقديريه. لعبت في الميد تونز وطبعا في الشادوز وطبعا في الهايلايت، ودي انت بتلعبها على حسب عينك، يعني ملهاش قيم معينه تستخدمها فيها. واخيرا كارل لوك اب برضو الفوجي نايت 3 دي ال علشان يديني مود ليلي اكتر. وطبعا غيرت البلند مود بتاعه للومونيستي من هنا، والفيل مخليه 20، ودي برضو تقديريه على حسب عينك انت شايف ايه. فكده احنا عملنا التكوين العام بتاعنا للتصميم. بدأت بقى ادي للتصميم كله مود عام بالسلكتيف كولر واظبط الوانه اكتر. بصوا في السلكتيف كولر حصل ايه قبل وبعد السلكتيف كولر. ادي قبل ادي بعد السلكتيف كولر، وحد لي الوان التصميم اكتر مع بعض. طبعا لعبت في كل دول، لعبت فيهم غالبا انا كنت لاعب في الوايت ولاعب في الريد واعتقد اليلو والسيان لا، يعني لعبت في شوية فيهم برضو. دي بتبقى تقديرية على حسب عينك انت شايفة ايه، فتبدأ تلعب براحتك. ده بالسلكتيف كولر. بعد كده برضو رجعت اديته كولر لوك اب من هنا. بص قبل الكولر لوك اب وادي بعد الكولر لوك اب. الكولر لوك اب انا كنت المرة دي بقى مختاره الكاندل لايت، والبلند مود بتاعه مش لاعب فيه، ومخلي الفيل 30 عادي. دي بتبقى بالتجربة على حسب عينك، انت بتقعد تجرب في الكولر لوك اب دي لحد ما تشوف المود اللي انت عايزه بالظبط ايه. ده كله طبعا بيجي من قائمة ادجستمنت لاير للي ما يعرفش. دي القائمة اللي انا بجيب منها الكولر لوك اب والليفلز والكيرفس والسلكتيف كولر مثلا هنا والكولر بالانس وهكذا. بعد كده دوست الت كنترول شيفت اي علشان يجمع لي التصميم كله في صورة واحدة، وقمت عامل الصورة ديت كونفيرت تو سمارت اوبجكت من هنا. بعد كده دخلت على الكاميرا رو فلتر ولعبت فيها شوية، فحولت لي مود التصميم للمود اللي انت شايفه ده. بصوا قبل الكاميرا رو فلتر، ده قبل الكاميرا رو وده بعد الكاميرا رو، دي عشان تفنش التصميم بتاعك وتديله الفينش النهائي. بعد كده بدأت احط التكست بتاعي، وبعد ما حطيت التكست بتاعي طبعا هتسألوني على الفونت. الفونت هو في اي بي كارتون، هيظهر لكم هنا اهو في اي بي كارتون، ده اسم الفونت اللي احنا استخدمناه. كتبت الجملة اللي العميل كان مديها لي ودبل كليك كده علشان اقدر ادمج الفونت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا كنت عامل له من الاخر لاعب في البلند اف عن طريق السلايدر ده، فصلته السلايدرين دول. هو كان كده. تعالوا نرجع تاني ونعمل الخطوة دي مع بعض. ده الفونت الطبيعي لما تيجي تكتبه هيكون ظاهر لك بالشكل ده. هتدوس دبل كليك على الجروب بتاعه كله وتبدأ تيجي على السلايدرين دول وتدوس الت، هيقوم فاصلهم لك عن بعض كده. هتقوم ممشي بالسلايدر ده شوية كده وبالسلايدر ده شوية كده، فهتلاقي التكست بتاعك اتحول للشكل اللي انت شايفه ده. دي الطريقة اللي عملت بيها التكست بالشكل ده. بعد كده ضفت السوشيال ميديا بتاعتي هنا، وهنا ده اللوجو بتاعي، وده الشادو بتاع التكست اللي انا عامله. الشادو هو عبارة عن اني خدت لاير تاني من التكست، دوست الت وشدت لي تحت كده فعمل لي دبليكيت للجروب بتاع التكست. دوست عليه كنترول اي علشان يحوله لي للراسترايز لاير، وقمت كنترول تي وقمت ماسك دايس بصباعي على الكنترول وعامل كده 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 لتحت، ومظبط من هنا ايه الحاجات بتاعتي للتكست بالشكل ده. وقمت جايبه الناحية دي كده عشان الإضاءة المفروض ان هي من الناحية دي، وقمت دايس كنترول يو وشدد السلايدر ده للاخر، فتح لي الهيو ساتوريشن وحولته لاسود بالشكل ده. عملته مالتي بلاي وقمت مقلل الفيل بتاعته كده خالص خالص بالشكل ده 30 مثلا، وقمت مديها فلتر بلور جيسن بلور، فبالشكل ده عمل لي الظل بتاع التكست بتاعي. دي الطريقة اللي انا عملت بيها الظل سريعا، وبكده يكون التصميم بتاعنا خلص. هستنى اشوف التطبيقات بتاعتكم على جروب مصممين حارتنا اللي هسيب لك اللينك بتاعه تحت في صندوق الوصف، وكل الصور المستخدمة طبعا موجود اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو في اي حاجة انت عايز تعرفها اكتر تقدر تكتبها لي تحت في الكومنتات وهرد عليك على طول. وما تنساش تصلي على النبي وتدعي لاخواتنا في غزة
والسودان. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك ليه وتشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش. وفي النهاية وإن أخطأت فهو مني وإن أصبت فمن الله. كان معاكم أحمد شكشك، سلام.